السلام البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو درتو خصيصا اللي كيسولوني البنات على المكملات الغذائية ديال DXN. Voilà، في هذا الفيديو غادي نشارك معكم اشنو كنستعمل انا بالنسبة لنشاط الغدة الدرقيه. كاينين هادو كيجيو حبوب وهادو كيجيو des gélules. هاي gélules. كاينه هاد ريشي غانو وهذا غانوسيليوم، ياك كيجيو هادو بربعه. هادو هما ديال نشاط الغدة الدرقيه. بالنسبة للناس اللي عندهم الخمول ممكن يشوفوا الاستشارة ديال شي واحد تما، هو اللي غادي يعطيهم المكملات اللي لايقين لهادو صحاب الخمول، الناس اللي عندهم الخمول ديال الغده. شنو بغيت نقول هو هذاك واحد المشروب كيجي مع هاد المجموعة، راني ساليتو وما عنديش دابا حيت كنت درتو لكم من ضمن المنتجات اللي سالاو. اللي بغيت نقول لكم عاود هو ان غادي نخليه لكم تحت الفيديو. وهذاك ساليتو وهادو ساليتهم باش نوريكم. هادو باقي، هادو شوفوا خاويين، ساليتهم بربعه. نحطهم هنايا حيت هادو البنات كيحيدوا ليا، surtout هذا كيحيد ليا الرعده، و بجوجهم هادو كنشربهم بزاف حيت فاش كتشدني الرعده، surtout الناس اللي عندهم نشاط الغدة الدرقية غيعرفوا الرعده علاش كنهضر، راه ماشي رعده عادية. وهادو راه normalement كنتبعهم، غير هما باقي عامرين. هادي المجموعة الثانية ديالي باقي عامرين، ce qui fait دابا كنشرب غير هادو. Voilà، بالنسبة للفوائد ديالهم ولاش كيليقوا كلشي هادشي غتلقاوه في واحد الفيديو غادي نحطو لكم في صندوق الوصف. كما قلت لكم غنحط لكم كاع les vidéos اللي متعلقه بالغده الدرقيه. ولا بان لكم صوتي مبدل، الا بان لكم صوتي مبدل راه غير من الغدة هي اللي كتبدل ليا الصوت وكيولي مبحوح. بالنسبة للناس اللي كيسولوني فين ممكن نلقاو les produits، انا براسي محتاجه des produits وما ما قدرتش نلقى مع من شي واحد نتواصل معاه ويكون ثقة. الناس اللي كنعرف ما يمكنش الصراحة نصيفط الفلوس، خصوصا كتعرفوا ان المنتجات ديال DXN شوية كيكونوا شوية الثمن ديالهم. ما يمكنش ناخذ مجموعة ولا جوج مجموعات ونخلصهم لواحد انا ما عارفاهش، فهمتوا؟ وما نقدرش نعطيكم حتى نتوما شي رقم تواصلوا معاه ويصدق ماشي ثقة. اللي بغى اي معلومات على الغدة الدرقية او على المنتجات راه غادي يلقى الفيديوهات في صندوق الوصف كما قلت لكم. و اللي كيسولوني على الاعراض وعلى التجربة ديالي حتى هي غنخليها لكم في صندوق الوصف باش تلقاو كاع الفيديوهات والتساؤلات ديالكم، الاجابات ديالهم غادي يكونوا في هذوك الفيديوهات ان شاء الله. Voilà، هاد الفيديو غادي يكون قصير، فيديو غير الناس اللي سولوني على les produits اشنو هما، اشنو كنستعمل. Voilà، هما هادو.